السلام عليكم، واش راكم؟ ان شاء الله كامل تكونوا لاباس. رجعت لكم فيديو جديدة بعد غياب شوية طويل. جبت لكم اليوم جديد واسعار الاواني اللي راح نشوفوها اليوم، اسعار جد جد مخفضه. كما راكم شايفين، الاسعار تاع الاواني في الفترة الاخيرة عرفت انخفاض ممتاز. اذا اليوم جبت لكم كامل الاسعار كما راهم مبين فوق كل صوره، جبتهم لكم من محل توفيق ميناج. اذا المحل توفيق ميناج وين جاي؟ جاي في بوعقال، في route السلفيه، juste تحت l'arrêt H. تحت l'arrêt H كاين route اسمه route السلفيه، تكملوا مباشرة تلقاوه قدام المسجد، ثم يجيكم على اليسار. بزاف منكم تواصلوا معايا وقالوا لي طولتي علينا الغيبة، رانا محتارين في المحلات منين نروحوا نشري ومنين نجيبوا، عودتينا انك تجيبي لنا جديد ديما. اذا اعتذر من مشتركاتي بزاف بزاف، لظروف جد جد قاهرة انقطعت عليكم هذه الفترة. إن شاء الله نحاول كل مرة نطلع عليكم باش نرجع لكم كل يوم فيديو، أمر صعب. اليوم رجعت لكم بهذا الفيديو، إن شاء الله كاين جديد مستقبلا، ونحاول بإذن الله أني ما نطولش عليكم وما ننقطعش كما المرة الماضية. يعني انقطعت 6 أشهر ما حطيت ولا فيديو، كان هذا كما قلت لكم لأسباب وظروف قاهرة. إذا هذه هي la vidéo تاعي، إن شاء الله تعجبكم. ما درت لكمش فيديو طويلة بزاف، حطيت لكم الاسعار، واستناو الجديد تاعي ديما ديما، وكونوا في الموعد كعادتكم. اذا عجبتكم la vidéo كالعادة ما تنساوش تسجلوا الاعجاب تاعكم تحت la vidéo، تخليوا لي تعليق محفز، لاني توحشت بزاف بزاف تعليقاتكم وارائكم، سواء في الفيديو سواء في القناة بصفة عامه. وما تنساوش ثاني تحاولوا تبارطاجيو القناة على مواقع التواصل الاجتماعي ومع اصدقائكم. اذا انا نخليكم في رعاية الله وحفظه، فرجه ممتعه، كملوا la vidéo الاخير. سلام.